السلام عليكم ومرحبا بك في عائلة أجي تنجح في الباك. الدرس ديال اليوم في مادة التاريخ، تصفية الاستعمار وبروز العالم الثالث. الدرس كله تيهضر على الدول اللي تستعمرات منهم المغرب. هاد الدول داروا بعض الحركات واستفدوا من بعض الاشياء باش ياخذوا الاستقلال ديالهم، وواجهوا بعض المشاكل اللي خلاتهم يكونوا في العالم الثالث. ظروف وعوامل حركة تصفية الاستعمار. الدول الامبرياليه اللي كانت مستعمره بعض الدول كانت تستغل بزاف الثروات المستعمرات من الذهب والحديد والنحاس، وحتى بالنسبه للمنتوجات الفلاحيه. زيد عليها ولاو تيفرضوا ضرائب ثقال على السكان وتيجبروهم باش يخدموا باصول زايده وضعيفه، واحيانا تيخدموهم فابور. وملي تصاب العالم بازمه 1929 وبدات الحرب العالميه الثانيه، تزاد بزاف هذا الاستغلال، وهذا الشيء انعكس على حياه السكان، ولا البؤس والفقر منتشر فيهم. هذا الشيء غادي يخلي السكان ينتفضوا على المستعمر ويكونوا حركات لمطالبه بالاستقلال. دور المؤسسات والاتفاقيات الدوليه في تصاعد الحركات التحريريه. الى باقي تعقل على مبادئ ال14 تاع الرئيس الامريكي ويلسون اللي المحتوى ديالها ضمان حق الشعوب. هذه المبادئ لقات اقبال كبير من طرف المستعمرات، وكانت سبب في قيام الحركات التحرريه. الوطنيين في الجزائر وبالخصوص القبطان خالد اللي هو الحفيد ديال عبد القادر الجزائري غادي يوجهوا رساله للرئيس الامريكي ويلسون سنه 1919 تيبينوا ليه الوضعيه المزريه تاع السكان الجزائريين في ظل الاحتلال الفرنسي، وطالبوا باش يوضعوا حد لهذا الاضطهاد. زيد على وثيقه ويلسون كاين هناك الميثاق الاطلسي اللي وقعته كل من بريطانيا وفرنسا سنه 1941 اللي بالموجب ديالو تيعترفوا هاد البلدين بحق الشعوب في تقرير المصير. الصراع الرأسمالي الاشتراكي اللي كان بين الاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة الأمريكية ولاو بجوج تيتسابقوا على دول العالم الثالث وتيدعموهم باش ياخذوا الاستقلال ديالهم، والحركات التحررية استغلت بزاف هاد العامل. هادو كانوا العوامل اللي خلات الحركات التحررية تبان في الدول المستعمرة. دابا نشوفوا نماذج لهاد الحركات التحررية. النموذج اللي غنشوفو هو ديال الهند والجزائر. بالنسبة للهند بقيادة غاندي، هذا الشخص اللي غتكون شتي الصور ديالو بزاف ولكن ما عرفتيش القصه ديالو. المهم غاندي واحد الزعيم هندي تعتبروه الزعيم الروحي وبطل قومي. كان محامي في جنوب افريقيا بعد ما تخرج من الغرب. ملي رجع للهند تزعم المقاومه بالفلاحين والعمال، ولكن ماشي المقاومه المسلحه. نهج واحد الاستراتيجيه زوينه امام المستعمر الانجليزي في الهند بهذه الطريقه: عدم استعمال العنف ضد الانجليز، مقاطعة البضائع الأجنبية ورفض أداء الضريبة، الاعتماد على المنتوجات المحلية لرفع الاقتصاد المحلي، التوصل إلى حل بين الصراع الهندوس والمسلمين، حيث في الهند كاين صراع بزاف بين الديانات. هاد العملية انضموا لها بزاف الهنود ونجحت وخلات انجلترا تعترف باستقلال الهند سنة 1947. هذا نموذج المقاومة السلمية. اجي نشوفو نموذج المقاومة المسلحة. الحركة التحررية بالجزائر. في سنة 1954 غادي ينطلق العمل المسلح في الجزائر في كل من منطقة القبيب والقسطنطينية بتنفيذ العمليات الاغتيال والمواجهة بالأسلحة، وبدا تنتشر شوية بشوية حتى انتشر في الجزائر كلها. واخا فرنسا دارت جهدها كله ولكن بدون جدوى وتكبدت خسائر كبيرة، وهي تعترف باستقلال الجزائر سنة 1962 وطاحت أرواح كثيرة في شهداء الجزائريين. داكشي علاش تتسمى الجزائر بلاد المليون شهيد. المشكلات اللي واجهها العالم الثالث بعد اخذ الاستقلال. حركة عدم الانحياز. دابا من بعد ما خداو الاستقلال ديالهم لقاو قدامهم جوج ديال الطرق: اما يدخلوا تحت النظام الرأسمالي بمعنى يكونوا تابعين للولايات المتحدة الامريكية، ولا يدخلوا تحت النظام الاشتراكي ويكونوا تابعين للاتحاد السوفيتي. المشكلة فين كاينه هي الا اختاروا يكونوا مع شي طرف غيكون عندهم عداوة مع الطرف الاخر. داكشي علاش اختاروا حركة عدم الانحياز وما يكونوا مع حتى شي نظام. اهداف هاد الحركة هما: احترام حقوق الانسان، احترام سيادة الدول، تحقيق التنمية في العالم الثالث واخراجه من التخلف. ومن ابرز قادة هاد الحركة كاين جمال عبد الناصر وجوزيف برو ونيهرو. بعض المشاكل اللي واجهوها دول العالم الثالث بعد الاستقلال. اول مشكل هو المديونية اللي ارتفعت بزاف، بحيث واخا دازت مده طويله توصل 30 عام باش خداو الاستقلال، واخا هكاك ما قدروش يوازنوا الاقتصاد ديالهم. الاعتماد على تصدير المواد الاوليه اللي القيمه ديالها منخفضه واستوراد المنتوجات باهظه الثمن. الصراعات الداخليه والحروب الاهليه.
انتشار الأمية والجهل والبطالة وجميع المشاكل الاجتماعية. واخا بعض الدول انخرطوا في حركة عدم الانحياز، غادي يقوموا بالانخراط في بعض التكتلات الإقليمية، بحال الجامعة العربية اللي تأسست في 1945 ودابا تتكون من 22 دولة عربية، تتهدف إلى تحقيق تعاون عربي على جميع المستويات الاقتصادية والاجتماعية والثقافية ومحافظة على الأمان والسلم. دول جنوب شرق آسيا غادي نهضروا على التكتل والأعضاء اللي فيه وكل شيء تيخصو في درس خاص في مادة الجغرافيا. لهنايا نكون وصلنا لنهاية الدرس، نتمنى تكونوا فهمتي مزيان. تسنى من في الPDF اللي فيه شرح باللغة العربية اللي خصك تحفظو وفيه بعض النقط اللي ما ذكرتهاش هنايا.